زي أي أسطورة في الدنيا بتبدأ بحكاية مخيفة، وأثناء تتبع أصلها بين الناس بنكتشف إن ليها عشرات النسخ وعشرات الحكايات وكلهم مرعبين. زي أسطورتنا النهاردة، واللي بيقولوا عليها أسطورة جسر إيميلي. يا مساء الفل وأهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة وملف جديد من بودكاست الأرشيف. معكم خالد محمد، والنهاردة بنسحب ملف جديد من الأرشيف الخاص بالحكايات والحلقات بتاعتنا. يا رب حلقة النهاردة تعجبكم. في البداية، اللي ما عملش لايك للحلقة ينزل يعمل لها لايك دلوقتي، اللي ما عملش سبسكرايب للشو ينزل يعمل سبسكرايب دلوقتي. اعملوا شير لو شايفين ان البودكاست ده يستاهل ان الناس تعرف بيه. انتوا دلوقتي بتسمعوا بودكاست الأرشيف، معكم خالد محمد، ويلا بينا نبدأ في حلقة النهاردة. النسخة الأشهر لأسطورة جسر إيميلي هي النسخة اللي بتقول إن كان في بنت جميلة اسمها إيميلي حبيبها سابها وتخلى عنها، وعلشان تتخلص من الألم اللي هي حاسة بيه قررت تشنق نفسها على الكوبري لحد ما ماتت. بس زي ما قلت لكم في الأول، كل أسطورة ليها عشرات النسخ وعشرات الحكايات، وأسطورة جسر إيميلي مش استثناء من الكلام ده. زي مثلا الحكاية اللي بتتكلم عن إيميلي الست اللطيفة اللي حبيبها سابها يوم جوازهم. ده كان سبب خروجها من الكنيسة اللي كان بيقام فيها حفل الزواج وهي غضبانة. خدت عربية أسرتها، عربية كانت الخيول بتجرها، وبسبب الغضب وعينيها المليانة دموع ما كانتش قادرة تشوف المكان اللي هي متجهة ليه، والعربية خبطت في سور الجسر وهي بكامل سرعتها. والحادث كان قوي لدرجة إن هي والخيول ماتوا فورا. لكن في ناس تانيين بيقولوا إن إيميلي دي كانت شابة مخططة إنها تقابل حبيبها السري عند الجسر، وكانت مجهزة كل حاجة علشان تهرب معاه بعيد عن أهلها اللي رافضين جوازهم، لكنه تخلى عنها في اللحظات الأخيرة وما جاش في الميعاد، فقررت هي تنتحر، فرمت نفسها في المية وغرقت فورا. وطبعا مش هينفع ننسى قصة الشابة الصغيرة اللي حملت من حبيبها بدون جواز، ولما رفض يعترف بالطفل أو بأنه مسؤول عن الحمل شنقت نفسها في الجسر وماتت هي والطفل اللي في بطنها. لكن أغرب قصة فيهم، ومن وجهة نظري هي أضعف قصة، هي قصة المراسلة الصحفية اللي ظهرت في السبعينات وكان اسمها نانسي ستيد. نانسي قالت إن هي اللي ألفت الأسطورة دي علشان تحول المنطقة لمزار سياحي وتخلي السياح يجوا المكان من جميع أنحاء العالم. لكن الناس ضحكوا عليها، وده لعدة أسباب، أهمهم إن الأسطورة قديمة جدا، يمكن من قبل ما هي تتولد كمان. الحقيقة إن نانسي كانت صحفية مسؤولة عن تغطية الحوادث والحاجات الغريبة والماورائية، فأعتقد إن دي كانت محاولة ساذجة منها للشهرة. بس عارفين إيه السبب اللي خلى قصة نانسي ساذجة ومحدش مصدقها؟ إن من الستينات تقريبا، يعني من قبل ما نانسي ما تتكلم ب10 سنين، والناس بيحصل لها حاجات مخيفة على الجسر. زي إن في ناس قالوا إنهم سمعوا أصوات خدش غريبة من عربياتهم أثناء عبورهم الجسر، زي ما يكون حد بيخربش عربياتهم من الجنب. واللي قالوا إنهم سمعوا أصوات زي ما يكونوا بيجروا حاجة تقيلة بالعربية، ولما بينزلوا بيلاقوا علامات مخالب دموية مخربشة العربية من الجنب. وناس تانيين كانوا بيلاقوا آثار أقدام متربة غير بشرية على سقف العربية. ده غير الناس اللي شافت شبح ست لابسة أبيض بتطفو فوق المية تحت الجسر، والمصورين دايما هناك بيصوروا هالة نور أبيض غريبة ما بتكونش ظاهرة في الحقيقة أبدا. ده غير الأشكال أو الظلال الغير واضحة اللي دايما بتظهر في الصور أو الفيديوهات. وفي فيديو ظهر فيه شبح مشنوق تحت الجسر. أما المغامرين الشجعان اللي مش بيخافوا، اللي قرروا يمشوا تحت الكوبري أو من فوقه في أوقات متأخرة من الليل، بيقولوا إنهم كانوا بيسمعوا صوت حد ماشي وراهم وبيحسوا كأنهم متراقبين. ده غير الناس اللي كانت بتلاقي كدمات وخدوش على أجسادهم بعد ما بيخلصوا جولاتهم هناك. في الوقت الحالي كتير من سكان المنطقة بيرفضوا عبور الجسر وبيقرروا ياخدوا الطريق الأطول علشان يبعدوا عنه. فقولوا لي بقى، لو في يوم من الأيام حد فيكم راح هناك، هل عنده الشجاعة إنه يعدي من فوق الكوبري، ولا هتمشوا من الطريق الطويل؟ من أكتر من 100 سنة تقريبا اتبنى قصر باليروي في فيلادلفيا، تحديدا سنة 1911. واللي بناه كان نجار علشان يرضي مراته اللي طبقا للأساطير قتلها في النهاية في بهو القصر الرئيسي.
فضل القصر مهجور بعد فترة لحد ما عائلة اسمهم عائلة آل إيزبي من أصول إنجليزية قرروا يشتروه، تحديدا سنة 1926. اللي اشتراه تحديدا كان جورج ميد إيزبي، وده كان جنرال من أبطال الحرب الأهلية، وفضل قاعد في القصر المكون من 32 أوضة لحد وفاته. اللي ورث منه القصر كان حفيده اللي متسمي على اسمه جورج ميد، وقتها قرر يغير اسمه من قصر إيزبي لقصر باليروي. وعلى مدار السنين تعرضت عيلة إيزبي لأحداث غريبة ومخيفة أثناء إقامتهم في القصر. شافوا وسمعوا حاجات مش موجودة، وحصل لهم حالات وفاة غامضة وغير طبيعية. كتير من الخادمات الموجودات في القصر ماتوا على وشهم علامات خوف غريبة مش مبررة. الأشباح كانت مالية أوض القصر بالمعنى الحرفي. الأحداث دي خلت القصر ده يكون معروف عالميا بأكتر مكان مسكون في ولاية فيلادلفيا في فترة من الفترات، وده خلى ناس أكتر تتكلم وتحكي عن اللي شافوه. كتير من زوار البيت حكى عن مواجهات حصلت بينهم وبين ست عجوزة ماسكة عكاز ولابسة أسود في أسود، ودايما واقفة في ركن مظلم من الدور التاني. ده غير أصوات الخبط والرزع اللي كانت تقريبا مش بتتوقف، والديكورات المتعلقة على الحيطان اللي كانت بتقع بدون أي أسباب منطقية أو مفهومة. ده غير اللوحة اللي طارت في الهوا كأن حد رماها بقوة قدام عينين العشرات أثناء حفلة من الحفلات. لكن الكل أجمع على حاجة واحدة: مفيش حد زار البيت تقريبا وما قابلش شبح السيد توماس جيفرسون اللي دايما واقف جنب الساعة الكبيرة في أوضة السفرة. بس أنا النهاردة مش جاي أكلمكم عن القصر المسكون، لأ، أنا جاي أكلمكم عن حاجة موجودة في أوضة من الأوض، حاجة قديمة من القرن ال18. كرسي صغير بريء جدا معروف باسم كرسي الموت. كرسي خشب قديم عمره أكتر من 200 سنة تقريبا. بيقال إنه كان من ممتلكات نابليون الشخصية. جورج كان دايما بينصح الناس إن محدش يقعد على الكرسي ده، لدرجة إنه ربط خيط حرير بين إيدين الكرسي كمحاولة لمنع الناس من الجلوس عليه. والسبب بمنتهى البساطة إنه كان مقتنع تماما إن الكرسي ده أي حد هيقعد عليه هيكون مصيره الموت. في 4 حالات موت غامضة منسوبة للكرسي ده لوحده، لكن الجمعية العامة للأحداث الغامضة بتؤكد 3 منهم بس وبتشكك في الرابعة. قال يعني كده هتفرق. ال3 دول كانوا خادمة من خادمات جورج، وابن عمه، وصديق شخصي ليه. كلهم ماتوا بطريقة غامضة بعد ما قعدوا على الكرسي بأسبوع تقريبا. بس الكرسي مش هو اللي بيقتلهم يعني، ولا ايه؟ لا، ده الشبح اللي كان ساكن الكرسي أو المسيطر عليه، شبح أماندا. الشبح اللي عنده قوة خارقة للطبيعة، الشبح الشرير اللي كان بيظهر دايما على هيئة ضباب أحمر بارد وبيفتح أبواب الأوض المقفولة بمنتهى القوة. أماندا كانت هي اللي بتجبرهم يقعدوا على الكرسي. حتى لما جورج جاب وسيط روحاني علشان يشوف طريقة يطرد بيها روح أماندا من القصر، الوسيط قال له إن لأول مرة في حياته يشوف عدد الأرواح دي موجودة في بيت واحد. الكلام ده قبل ما يهرب ويسيب جورج لوحده في البيت. جورج بيقول إن من بين الأشباح اللي كانت موجودة في البيت شبح والدته اللي كانت دايما بتنصحه نصايح نفعته في شغله جدا، وشبح عمه اللي دله على كنز ضخم خلاه غني جدا برضه، وشبح الطفل الأشقر اللي كان بيقف ورا الشبابيك علشان يشاور للناس اللي ماشيين في الشارع. جورج ميد الحفيد مات سنة 2005، والبيت وقتها اتعرض للبيع، والأسرة اللي ساكناه حاليا تخلصت من كل التحف والأنتيكات الموجودة في البيت، وعايشين دلوقتي في سلام تام. في نيو جيرسي هتلاقي بلدة صغيرة اسمها برناردز، وفي وسط المدينة هتلاقي حقل فاضي وفي وسطه حشائش كتير. صحيح إن الحقل ده حواليه شوية بيوت جديدة شكلها لطيف جدا، إلا إن سمعته مخيفة لأعلى درجة. سكان المنطقة دايما بيقولوا إنهم بيشوفوا أرواح شريرة في المكان ده، بس هم عارفين السبب. والسبب بمنتهى البساطة إن لو الأساطير اللي على المكان ده صحيحة، فالحقل ده بوابة من بوابات الجحيم. في وسط الحقل في شجرة بلوط قديمة عمرها تقريبا 200 سنة ويمكن أكتر كمان، فراحة عالية وبتشاور للسما كأنها الصوابع اللي ماتوا تحتها. الشجرة دي
هي شجرة الشيطان. قصص مخيفة كتير وأساطير أكتر بتدور حوالين قوى الشجرة دي. واحدة من أقدم القصص هي قصة المزارع اللي كان عايش في المنطقة دي في بدايات القرن العشرين. في الوقت ده الحقل كان أرض خصبة مليانة محاصيل، بس في سنة من السنين المحصول كان قليل، وده خلى المزارع في حالة اكتئاب. ولما لقى نفسه مش قادر يصرف على عيلته قرر يعزمهم على الغدا تحت الشجرة دي، وهناك زي ما خمنته تقريبا قتلهم واحد واحد بالفاس بتاعه بمنتهى الوحشية قبل ما يشنق نفسه على فروعها. ولساعات طويلة فضل جسمه يترنح في الهوا بعد ما مات. علشان كده في ناس دايما بيتكلموا عن شبح الرجل المشنوق. بس في عشرينيات القرن العشرين المكان ده تحول لمقر واحدة من المنظمات العنصرية الشهيرة، لكن بعض أعضاء المنظمة دي جم في وقت من الأوقات وعرضوا بعض قرارات المنظمة ورفضوا أغلب معتقداتهم، وكان عقابهم إنهم يتشنقوا على فروع الشجرة دي ويتسابوا متعلقين كام ساعة علشان يبقوا عبرة لأي حد تاني يفكر يعمل كده. طبعا مكان زي ده وشجرة زي دي هتلاقي عشرات المغامرين اللي عايزين يكتشفوها ويشوفوا هل الأساطير حقيقية ولا لأ. وبرضه مكان زي ده أكيد ليه المريدين بتوعه اللي رافضين تماما إن أي حد يسيء لأسطورتهم أو يقلل منها، زي الرجل الغامض المعروف باسم ناك العجوز اللي بيقولوا إنه دايما قاعد في عربيته قصاد الشجرة، ومهمته الوحيدة هو إنه بيطارد أي حد يقلل من احترام الأسطورة أو يحاول يكذبها. لكن هل يعني شجرة الشيطان دي مستنية حد يحميها؟ الإجابة هنا هتكون لأ، لأنهم بيقولوا إن جذعها دايما سخن للدرجة اللي تقدر تخلي محدش يستحمل يلمسه أو حتى يحاول يقطع الشجرة أو يدمرها. في وقت الشتاء السكان هناك بيقسموا إن مفيش تلج بيتكون حواليها أبدا، وكأن حمم من الجحيم ماشية في عروقها. ناس كتير حاولوا يقطعوها، ناس أكتر حاولوا ياخدوا منها أجزاء علشان يفحصوها، لكن سكان المنطقة وقفوا لهم بالمرصاد. كانوا خايفين من عقاب الشيطان أو أيا كانت الحاجة المسيطرة عليها، علشان كده لفوا جذعها بسور شائك. ده غير الإشاعات اللي بتتكلم عن صلة الشجرة دي بالعالم السفلي، وده لأنهم أكتر من مرة بيلاقوا محفورة على جذعها رسوم ورموز شيطانية، علشان كده بيقولوا عليها بوابة من بوابات الجحيم. وبسبب ده بيلقوا عليها باللوم ناحية أي كوارث أو حوادث أو حتى عواصف غريبة بتحصل في المنطقة. لو انت رحت هناك في أي وقت هتلاقي سور حوالين الحقل كله، وده عشان يحموها من المتطفلين. بس خلينا نفترض انك قدرت بطريقة ما انك تعدي السور ده، هل هتجرؤ تلمس الشجرة ولا الأسطورة هتخليك تكتفي بالفرجة عليها من بعيد لبعيد؟ ولحد هنا بينتهي ملفنا النهارده في بودكاست الارشيف. اتمنى من حلقه النهارده انها تكون عجبتكم. في النهايه اللي ما عملش لايك للحلقه ينزل يعمل لايك دلوقتي، اللي ما عملش سبسكرايب ينزل يعمل سبسكرايب واعملوا شير. صدقوني والله يا جماعه اللايك والشير والسبسكرايب بيفرق جدا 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 بشكل ما تتخيلوهوش مع القناه ومع التفاعل معاها، والكلام ده كله بيخلي ناس تانية تعرف ان في قناة موجودة اسمها قناة البودكاستر وبتقدم محتوى وبتقدم بودكاست اسمه بودكاست الارشيف. فأتمنى حقيقي انكم تهتموا بالموضوع ده زي ما انا مهتم بيه. وفي النهاية وعلشان ما اطولش عليكم لحد ما نتقابل في حلقة جديدة من ملف جديد من بودكاست الارشيف، اشوفكم على خير.